السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة إيزي انجليزي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طه البنا من قناة إيزي انجليزي. احنا النهاردة إن شاء الله هنستكمل يونت 10 اللي بعنوان A Working Life، الوحدة العاشرة اللي بعنوان حياة العمل أو الحياة العملية. احنا النهاردة إن شاء الله مع Part 3 الجزء الثالث وده الخاص ب Lessons 3 and 4، الدرس الثالث والدرس الرابع. تعالوا إن شاء الله نبدأ زي ما احنا متعودين مع دعاء المذاكرة. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين، وأن تجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. ونقول بسم الله. نبدأ إن شاء الله مع أول جزئية عندنا، وهي جزئية التيب سكريبت، النص السماعي أو نص الاستماع، وده الخاص بليسون 3. المفروض طبعا ده بنسمعه جوه الكلاس، ونبدأ نحل بعض الأسئلة الخاصة بكتاب الطالب. تعالوا كده نشوف narrator 1، الراوي الأول. طبعا المحادثة اللي عندنا ما بين interviewer يعني مذيع أو محاور، وبيبدأ يسأل بعض الناس عن وظائفهم. تعالوا كده نشوف. Today I'm talking to some people. اليوم أنا أتحدث إلى بعض الناس about the important jobs، عن الوظائف الهامة they do التي يؤدونها أو اللي بيقوموا بيها. Good morning، صباح الخير. Can I ask you a question؟ هل لي أن أسألك سؤال أو هل لي أن أسألك سؤال؟ لأن هو هنا بيسأل واحدة. Where do you work؟ أين تعملين؟ فردت عليه السيدة وقالت له I work in a laboratory. أنا أعمل في معمل. كلمة laboratory يعني معمل. فالانترفيور سألها When do you start doing this job؟ متى بدأت فعل أو القيام بهذه الوظيفة؟ قالت له I started this job. أنا بدأت هذه الوظيفة 3 years ago، منذ 3 سنوات. كلمة ago معناها منذ، وبتيجي مع ال past simple الماضي البسيط. أدي الفعل start متضاف له ed. Before that، وقبل ذلك، I was at university. أنا كنت في الجامعة. I was studying chemistry. أنا كنت أدرس الكيمياء. تعالوا مع بعض نكمل المحادثة. الانترفيور سألها And what job do you do in the laboratory؟ وما الوظيفة التي تؤديها في المعمل؟ فالسيدة ردت عليه قالت له I help to make medicine. أنا أساعد في صنع الدواء for the past few months، في عدة الشهور الماضية القليلة الماضية. We've been testing some new medicine. احنا كنا بنختبر بعض الدواء الجديد in the laboratory في المعمل. At the moment، في اللحظة اللي أنا بكلمك فيها دي، I'm waiting to see the results. أنا منتظرة النتائج. results يعني نتائج of a test، نتائج اختبار معين. طبعا هم عملوه على الدواء يعني. If the results، لو النتائج are good جيدة، then we can start giving the medicine to patients. نقدر ندي أو نقدر نبدأ في إعطاء هذا الدواء للمرضى. ده المعنى المقصود. آدي أول قصة انتهت معانا. تعالوا نشوف narrator 2، الراوي رقم 2 بيروي علينا القصة. تعالوا نشوف المحادثة اللي بعد كده. interviewer برضو محاور، والمرة دي بقى هو بيسأل رجل، أحد الرجال، وهنشوف الإجابات والأسئلة عبارة عن إيه. Here is someone who works in a hospital. ها هو شخص ما يعمل في مستشفى. but he isn't a doctor، ولكنه مش طبيب. رد عليه الراجل وقال له That's right، ذلك صحيح. I examine patients، أنا أتفحص المرضى. But I only examine their teeth، ولكني أتفحص فقط أسنانهم. يعني أنا ما بكشفش على المريض بشكل كامل، أنا بكشف على أسنانه فقط. تعالوا مع بعض نكمل باقي المحادثة. الانترفيور هيسأله سؤال How long have you been working here؟ ما طول المدة اللي أنت بتشتغلها هنا؟ أنت شغال هنا بقالك قد إيه؟ How long have you been working here؟ ما طول المدة اللي أنت تشتغلها هنا؟
فقال له I have been working here، أنا شغال هنا for 10 years لمدة 10 سنوات، وما زلت طبعا بشتغل هنا، لأن هم بيستخدموا present perfect continuous، وده أخدناه في part 1 الحلقة الأولى من الوحدة العشرة يا جماعة، اللي هتظهر قدامنا فوق دلوقتي على اليمين. لو أنت حابب تروح تتفرج على شرح الجرامر هتلاقي دايما part 1 هو الجزء الخاص بالجرامر. Some of my patients، بعض مرضاي have been coming to see me since they were 3 or 4 years old. بعض المرضى بتوعي الخاصين بي أو اللي متعودين إن هم يجوا يشوفوني أو يكشفوا عندي، يعني هم بيجوا منذ هم كانوا في عمر الرابعة أو عمر الثالثة من عمرهم، وكانوا وما زالوا بيجوا لغاية اليوم. فالانترفيور هيقول له how often do patients come and see you؟ كم مرة يأتي المرضى لكي يكشفوا عندك أو يجوا يشوفوك يعني. رد عليه الرجل وقال له they come and see me، هم بيجوا عشان يكشفوا أو يجوا يشوفوني every 6 months، كل 6 شهور. here is a patient now، ها هو مريض الآن. hello what's the matter، ما بك أو مما تشكو. فقال له my tooth hurts، سنتي، ده ولد، قال له سنتي بتألمني، تؤلمني زي ما احنا بنقولها. فالراجل قال له have you been eating too many sweets، هل كنت تأكل وما زلت تأكل الكثير من الحلوى. sit down اجلس and I'll have a look، سوف ألقي نظرة. تعالوا نستكمل مع بعض باقي المحادثة. narrator 3، الراوي رقم 3. الانترفيور برضو عندي مستر زكي. تعالوا كده نشوف. I'm talking to Mr. Zaki who is working at an ancient site. أنا أتحدث إلى السيد زكي الذي يعمل في موقع أثري قديم أو مكان أثري قديم. When did you start working here؟ متى بدأت العمل هنا؟ فمستر زكي هيقول له I first came here 6 months ago، أنا أتيت هنا منذ 6 أشهر. I was working in a museum، أنا كنت أعمل في متحف. when I heard about this project، عندما سمعت عن هذا المشروع. فالمذيع هيقول له أو المحاور هيسأله what are you doing at the moment، ماذا تفعل في اللحظة أو في التو اللي احنا بنتكلم فيه ده. مستر زكي قال له I'm looking for pots, coins and other objects from the past، أنا أبحث عن أواني، كلمة pots يعني أواني، coins يعني عملات معدنية، وأشياء أخرى من الماضي from the past من الماضي. long ago منذ فترة طويلة people lived at this ancient site، الناس كانت عايشة في هذا الموقع القديم أو الأثري. we want to find out، احنا عايزين نكتشف more about these people، عن هؤلاء الناس، عايزين نكتشف أكثر عن هؤلاء الناس. تمام. جزئية الريدنج الخاصة بليسون 4 how long have the people been doing these activities، ما طول المدة اللي كان يقضيها هؤلاء الناس في فعل هذه الأنشطة. نمبر 1 عندي طبعا الساعة، ادي التوقيت اللي بدأ فيه ولغاية دلوقتي، فده طبعا استخدم معاه present perfect continuous لأن الحدث بدأ في الماضي وما زال مستمر حتى الآن. He's been sleeping for 2.5 hours، هو نايم بقاله ساعتين أو لمدة ساعتين ونصف الساعة. Number 2 she's been talking on the phone for 15 minutes، هي بتتحدث في التليفون بقالها 15 دقيقة أو لمدة 15 دقيقة، يبقى بدأ من 15 دقيقة ولسه لغاية دلوقتي مستمر الحدث. تعالوا نكمل مع بعض باقي البيكتشرز أو باقي الأكتيفيتيز اللي عندنا. Activity number 3 و 4 started، ادي بدأ فيه وناو الآن، وادي الفرق. They have been driving for 5 hours، هم بيقودوا السيارة بقالهم 5 ساعات أو لمدة 5 ساعات ولغاية دلوقتي. Number 4 ادي برضو 2 years ago منذ عامين، وادي now وما زالوا لغاية دلوقتي موجودين وعايشين في البيت. They have been living in this house، هم عايشين في البيت ده for 2 years لمدة سنتين، وقلنا ما زال الحدث مستمر. تعالوا نشوف اللانجوج نوتس عندنا، الملاحظات اللغوية. It's plus adjective، it's زائد صفة
يجي بعدها to زائد الفعل في المصدر. على سبيل المثال it's important to ويجي بعدها هو الفعل plan. من الضروري إنك تخطط your time لوقتك أو إنك تعمل خطط لوقتك. Number 2 want would like. طبعا دي اختصار ل would like. أقول بقى I'd should they'd like أيا كان، ودي بمعنى يود أن، والاتنين بيجي بعديهم to زائد الفعل في المصدر. على سبيل المثال حسن wants to buy a car. حسن يريد أن يشتري سيارة. فأدي wants أدي يجي بعدها to زائد الفعل في المصدر. هالد هتنطق كده هالد اللي هي هالة would like، لكن طبعا هي مكتوبة باختصار هنطقها باختصار. هالد like to visit her friends. هالة تود أن تزور her friends أصدقائها أو صديقاتها. وادي المثال اللي عندي مطابق طبعا للجزئية اللي فوق to زائد visit to زائد الفعل في المصدر بعد كلمة would like. طيب number 3 start to يجي بعدها فعل في المصدر، أو start ويجي بعدها الفعل بشكل مباشر، يبقى الفعل متضاف له ing. حسب القانون اللي عندي فعلين ورا بعض بدون فاصل نضع ing للفعل الآخر ويحول الفعل التاني اللي أنا بتكلم عليه ده إلى حاجة اسمها gerund وهي الاسم من الفعل. تعالوا كده نشوف المثال اللي عندنا. ادي مثال جه في الستودنت بوك. when did you start doing. بص كده متى بدأت فعل، متى بدأت فعل أو القيام ب this job هذه الوظيفة. فبالتالي هنا بيحول الفعل التاني إلى gerund وهو الاسم من الفعل. I started to swim 2 years ago. ادي النقطة التانية لما هحط to يجي بعدها الفعل في المصدر اهي اللي هي هنا عندي في الأول. to زائد الفعل في المصدر، الفعل بشكل مباشر ورا بعض فعلين ورا بعض، الفعل التاني نحط له ing. القانون ده طبعا بيسري على معظم الأفعال، في أفعال ما بيسريش عليها، ده مظبوط جدا فيه. على عكس القاعدة دي عندي نمبر 4 رقم 4 الفعل help هو فعلا خارج القاعدة أو لا ينطبق عليه القاعدة اللي فوق دي. help سواء إن كان جه بعديه مفعول أو ما جاش بعديه مفعول بشكل مباشر، لما يجي فعل تاني بعديه يا تحط to زائد الفعل في المصدر يا تحط الفعل في المصدر بدون أي إضافات. يعني مش معنى انه فعل وراه فعل نحط للفعل التاني ing، لا هو خارج القاعدة اللي احنا كنا لسه قايلينها فوق ان فعل زائد فعل اخر نحط له ايه ing. فبالتالي help خارج القاعدة دي، يا تحط to زائد الفعل في المصدر يا ما تحطش to خالص وتحط الفعل في المصدر بعد الفعل help، هو خارج القاعدة تاني بأكد على النقطة دي. For example she helped her mother هي ساعدت والدتها clean the flat إنها تنظف الشقة أو تنظيف الشقة في تنظيف الشقة. أو إنك تحط to زائد clean فتبقى she helped her mother to clean the flat هي ساعدت مامتها في أن تنظف الشقة. تمام، تعالوا مع بعض نشوف النقطة اللي جاية. تعالوا مع بعض نشوف الكلمات اللي جت في lessons 3 and 4 الدرس الثالث والدرس الرابع. وطبعا مع اختلاف النطق ما بين الامريكان والبريتش يا جماعة، اللكنة البريطانية واللكنة الأمريكية. فتعالوا نبدأ مع بعض نشوف أول كلمة interview معناها يجري مقابلة أو مقابلة شخصية، يبقى يجري مقابلة لو هي فعل، ولو هي noun تبقى مقابلة شخصية. speaker يعني متحدث، chemist يعني صيدلي أو كيميائي، dentist يعني طبيب أسنان، archaeologist يعني عالم آثار. هقولها تاني archaeologist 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 تبقى archaeologist عالم آثار. laboratory معمل، ancient site موقع أثري، interviewer يعني محاور المذيع يعني. تعالوا نشوف باقي الكلمات اللي جت في lessons 3 and 4. chemistry كيمياء أو مادة الكيمياء، test يختبر أو اختبار فعل ونون طبعا verb and noun، design يصمم أو تصميم، museum متحف، project مشروع، pot يعني قدر أو وعاء معدني أو فخاري. وطبعا نقصد بالبوت القدر، لما أقول كلمة قدر اللي هي الحلة يعني اللي احنا بنطبخ فيها دلوقتي، ولكن طبعا زمان كانت بتصنع من الفخار
أو من المعدن دلوقتي عشان نبقى عارفين. coins عملات معدنية. objects يعني أشياء. duration يعني مدة. وsweet يعني حلوى. نكمل مع بعض الكلمات بتاعت lesson 4. ادي كلمات lesson 4. activities أنشطة. quiz امتحان قصير. compare يقارن. plan يخطط أو خطة كverb وكnoun. partner يعني شريك. calendar نتيجة أو تقويم. diary مفكرة يومية. وخلي بالي إن في كلمة دايما ما دام أخدنا diary يبقى أي كورس بوك أي كتاب أنا بدرسه هاخد فيه كلمة diary هيقول لي خلي بالك في الاختيارات هيجيب لي كلمة dairy. dairy يعني مصنع ألبان أو منتجات ألبان. فالفرق ما بينها دي diary IA والتانية dairy AI. تاني بكرر diary IA ودairy AI. وطبعا بيحطهم لي في أسئلة الاختيارات عشان يلخبطني. relaxing استرخاء. honey عسل نحل. hobbies هوايات. mobile phone تليفون محمول أو mobile phone برضو الاتنين صح. American mobile و British mobile الاتنين صح يا جماعة قلنا. decide يقرر عشان كده أنا قلت لكم في البداية خلي بالكم مع اختلاف النطق ما بين American و British لأن مدرس بيحب ينطق كده مدرس بيحب ينطق كده كل واحد براحته. during أثناء أو خلال. free time وقت فراغ. suggest يعني يقترح. suggest ادي النطق اهو عشان تبقى عارف. prefer يفضل. enough كافي. description يعني وصف. نكمل مع بعض لسه في باقي للكلمات. survey دراسة بحثية أو بتيجي بمعنى استبيان أو استطلاع للرأي خلي بالك. dates البلح اللي هو التمر. وطبعا date ممكن تيجي بمعنى تاريخ عشان تبقى عارف هي نفس المعنى هي نفس السبيلنج هي نفس السبيلنج ونفس طريقة الكتابة يعني. watch ساعة يد. clock ساعة حائط ساعة جدارية اللي بتتعلق على الحيطة يعني. notebook دفتر ملاحظات أو كراسة. enjoyable ممتع. correctly بالضبط أو على نحو ملائم أو بشكل صحيح. organize ينظم. nature الطبيعة. brave شجاع. sports stadium استاد رياضي. field يعني حقل. dial يعني يطلب رقم هاتفيا أو بالهاتف يعني. تعالوا نستكمل مع بعض النقطة اللي جاية. conjugation of irregular verbs تصريفات الأفعال غير المنتظمة. show showed shown. hurt hurt خلي بالي إن دي hurt اللي هي يؤذي أو يؤلم لأن كلمة heart اللي هي قلب HEART لكن دي HURT دي hurt. التانية heart اللي هي قلب. heard وهي كلمة شاذة أو فعل شاذ أنت ما حطيتلهاش ED خلي بالك هي مضاف ليها دي فقط وهي ما بتنتهيش بE فبالتالي هي كلمة أو فعل شاذ غير منتظم. sleep slept. understand understood. choose chose chosen. drive drove driven. words and opposites الكلمة وعكسها أو الكلمات وعكسها. important unimportant. هام غير هام. true false صحيح خطأ. ancient قديم modern حديث. easy difficult سهل صعب. quiet يعني هادئ. noisy يعني صاخب أو مليء بالضوضاء. important expressions and prepositions تعبيرات وحروف جر هامة. look for يبحث عن. write down يسجل أو يدون ملاحظات. in pairs في ثنائيات يعني اتنين يشتغلوا مع بعض. have enough time لديه وقت كافي. take turns يتناوب الأدوار. talk on the phone يتحدث في الهاتف أو في التليفون يعني. need to زائد الفعل في المصدر يحتاج أن. what about you وماذا عنك. do an activity يعني يمارس نشاط. make medicine يصنع دواء. hear about يسمع عن. have a look يلقي نظرة.
think of يفكر فيه، get bored يشعر بالملل، good at جيد فيه، do a quiz يحل امتحان قصير، kind of نوع من، find out يكتشف، what's the matter يعني ما الأمر أو ماذا بك، plan your time يخطط لوقته أو خطط لوقتك، long ago منذ زمن بعيد. نكمل مع بعض باقي الكلمات. confusing words كلمات مربكة، كلمات تسبب الارتباك، وده طبعا بيساعدني في سؤال read and correct. taste يتذوق، لكن دي خلي بالك taste، لكن دي test اختبار، ودي بمعنى اختبار، دي بمعنى يتذوق. تاني بنأكد. hurt يؤذي، ودي اللي احنا قلنا عليها أو يؤلم، لكن دي heart اللي هي بمعنى قلب. bored يشعر بالملل، لكن boring ممل. dairy ادي معمل ألبان أو مصنع ألبان أو منتجات ألبان. diary مفكرة يومية، زي ما احنا قلنا لازم بيحط دي، مادام ادى دي يدي دي، لو جه مع دي شرح في أي مكان لازم يلعب معاهم في الأسئلة برضو بالكلمة التانية، يعني إن كان كده أو كده. read and correct the underlined words. تعالوا نشوف كده مع بعض، طبعا هتكون سهلة لأني already الكلمات قدامي والموضوع لسه واخدينه حالا. Number 1. Doctors have been tasting some new medicines. الأطباء زي ما بيقول كده كانوا بيتذوقوا أدوية جديدة. طبعا ما كانوش بيتذوقوا، هم كانوا بيختبروا. يبقى حضرتك المفروض تغير لي tasting إلى testing. مظبوط جدا. Number 2. My tooth hurts. دي كده hearts تمام، اللي هي معنى قلب، وهنا تبقى جمع يعني. So I'll see a dentist. حضرتك سنتك بتوجعك بتألمك، ما اسمهاش hearts، اسمها hurts. تمام. My sister gets boring quickly. أختي المفروض إنها تشعر بالملل بشكل سريع، فتشعر بالملل مش boring. boring معناها ممل، يشعر بالملل يبقى gets bored مكان boring، وتبقى إجاباتي صحيحة. تعالوا نشوف مع بعض أسئلة الاختيارات. Choose the correct answer from A, B, C, or D. Number 1. Ayman is a space or an space. He tests some medicines in a laboratory. تمام، أيمن هو شغال إيه؟ وهو بيختبر بعض الأدوية في المعمل. خلاص، الشخص اللي بيختبر الأدوية هو إحنا قلنا شخص كيميائي أو شخص صيدلي. فدنتست طبيب أسنان، كاربنتر يعني نجار، كيمست هي اللي بمعنى صيدلي أو كيميائي، انجينير مهندس. تبقى الإجابة وضحت، كيمست هي الإجابة الصحيحة. Number 2. Tourists like visiting ancient space. السياح يفضلون زيارة أو يحبوا زيارة الأماكن أو المواقع القديمة أو الأثرية. فيا ترى lights ولا sites ولا factories ولا hospitals؟ احنا أخذنا الأماكن الأثرية فهي بمعنى sites، تبقى ancient sites هي الإجابة الصحيحة. Number 3. I have a ولا an space today. I'm going to work in a language school. أنا سوف أعمل في مدرسة للغات. تمام، مدرسة لغات، يبقى أنا عندي إيه؟ أكيد عندي مقابلة شخصية، بيمتحنوني بيقابلوني ويشوفوني. conference مؤتمر، ولا calendar اللي بمعنى تقويم، ولا interview اللي بمعنى مقابلة شخصية، ولا headache صداع؟ أكيد أنا عندي مقابلة شخصية، interview هي الإجابة الصحيحة. Space are places هي الأماكن. إيه هي الأماكن؟ in which scientists اللي فيها العلماء do their experiments بيقوموا التجارب العلمية. أكيد المعامل يا جماعة. فهو هنا بيقول لي libraries المكتبات، ولا laboratories المعامل، ولا companies الشركات، ولا factories المصانع؟ طبعا المعامل هي number B الإجابة الصحيحة، laboratories المعامل. Number 5. My teeth hurt. أسناني تؤلمني. I am going to see a ولا an space. مفروض طبعا أنا هروح أكشف عند مين يا جماعة؟ أسناني بتؤلمني، فهكشف عند طبيب الأسنان. طبيب الأسنان farmer يعني مزارع، teacher يعني معلم، dentist طبيب أسنان، engineer يعني مهندس. وضحت الإجابة. The answer is number C.
Number 6, A or an space looks for pots, coins from the past. مين هو الشخص يا جماعة اللي بيبحث عن الأواني والعملات المعدنية من الماضي؟ احنا قلنا عالم الآثار. يا ترى dentist، احنا لسه حالين dentist وقايلين انه طبيب أسنان، archaeologist ولا chemist ولا farmer. احنا أخدنا طبعا دي مزارع، والchemist يعني كيميائي أو صيدلي، يبقى الإجابة طبعا وضحت وهي كلمة عالم آثار. archaeologist هي الإجابة الصحيحة. تعالوا مع بعض نكمل باقي أسئلة الاختيارات. المرة دي احنا مع student book workbook and previous exams، تدريبات من كتاب الطالب وكتاب التدريبات وكمان الامتحانات السابقة، برضو مع أسئلة الاختيارات طبعا choose the correct answer from A, B, C or D. أول واحدة جت في الستودنت بوك she's been space، يبقى أنا هنا been وهنا has been زائد الفعل مضاف له ing وكل الأفعال مضاف لها ing، يبقى كده حضرتك هتختار الفعل الصحيح وليس التصريف الصحيح. on the phone for 15 minutes، يبقى هي كانت بتتكلم في التليفون بقالها 15 دقيقة وما زالت بتتكلم في التليفون لمدة 15 دقيقة. كانت وما زالت يعني present perfect continuous، يبقى الإجابة making talking doing giving، المفروض إنها تتحدث يبقى talking. يبقى أنا هنا بدور على المعنى وليس الجرامر، يعني أنا مش عايز التكوين، التكوين بالفعل جاهز. تاني جملة جت في الورك بوك نبيل likes reading، نبيل بيحب القراءة. he said that this book، هو قال إن الكتاب ده was very space، إن الكتاب ده كان إيه and he enjoyed it، واستمتع بيه، هو استمتع بيه. يبقى الكتاب كان boring ممل ولا enjoyable ممتع ولا bad سيء ولا difficult صعب؟ يبقى أكيد كان كتاب ممتع، لأن هو بيقول لي and he enjoyed it وهو استمتع به، يبقى طبعا enjoyed enjoyable هي الإجابة الصحيحة. نستكمل مع بعض باقي الاختيارات أو أسئلة الاختيارات. Number 3 this key is one of many historical space in the museum، ودي جت في اختبار الغربية سمنود 2018. فبيقول لي هذا المفتاح هو واحد من عدة تاريخية في هذا المتحف. objects أشياء تاريخية، buildings مباني تاريخية، sites مواقع تاريخية، pavements أرصفة. كلمة pavement أصلا بمعنى رصيف، فده مفتاح، فهو يبقى من ضمن الأشياء الكثيرة التاريخية اللي موجودة في المكان، يبقى object واحد من الأشياء. جميل جدا. student book، الجملة دي جت في كتاب الطالب. it's important to space your time، من الضروري أو من المهم إن أنت تخطط لوقتك. waste يعني يضيع، think يفكر، plan يخطط، suggest يعني يقترح. تبقى وضحت الإجابة وبقت plan هي الإجابة الصحيحة. تدريبات كتاب المعاصر number 5 you can write down، تقدر تسجل the most important things، أهم الأشياء every day كل يوم in a space، في إيه يا جماعة؟ في مفكرة، ما هي بنكتب في مفكرة أو نوت بوك، يعني يا إما نوت بوك يا إما كلمة مفكرة اللي إحنا أخدناها. تعالوا كده نشوف الكلمات اللي عندنا. diary مفكرة، calendar معناها تقويم، book كتاب، plan يعني خطة. طبعا كده وضحت الإجابة، مفيش نوت بوك، يبقى diary هي البديل وهي الإجابة الصحيحة. Number 6 what do you space for me to do، ماذا أنت لي أن أفعله؟ فقال له let's swim in the sea، تعالى أو دعنا نسبح في البحر. يبقى what do you want for me، ماذا تريد لي، ولا what do you agree ماذا توافق، ولا what do you think ماذا تعتقد، ولا what do you suggest ماذا تقترح لي أن أفعل. فالتاني قال له تعالى نروح نسبح في البحر، يبقى طبعا ماذا تقترح what do you suggest هي الإجابة الصحيحة. Number 7 which space أي would you like to do in the future، تود أن تفعلها أو تقوم بها أو تؤديها في المستقبل. which hour أي ساعة، ولا which job أي وظيفة، ولا which place أي مكان، ولا which diary أي مفكرة. طبعا أي وظيفة هي الإجابة الصحيحة. تعالوا كده مع بعض نشوف أسئلة read and correct. read and correct the underlined words، تدريبات من كتاب الطالب وتدريبات
يعني كتاب الطالب وكتاب التدريبات والامتحانات السابقة. student book workbook and previous exams زي ما قلنا. number 1 make down all the jobs you can think of. مفيش حاجة اسمها make down يا جماعة، اسمها اكتب أو سجل، يبقى write down. اكتب أو سجل كل الوظائف اللي أنت you can think of تقدر تفكر فيها. workbook جملة جت في كتاب التدريبات. scientists العلماء do experiments يقوموا بعمل التجارب العلمية in their library في مكتبتهم. طبعا ما ينفعش في المكتبة، احنا بنقول في المعامل، فكلمة معمل laboratory تبقى الجمع بتاعها in their laboratories في معاملهم، هي الإجابة الصحيحة. number 3 جت في الستودنت بوك. chemists الصيادلة help to do new medicines بيساعدوا في ان هم يفعلوا أدوية جديدة، ودي جت في كفر الشيخ سنة 2018. تعالوا نشوف بدل دو هنحط ايه. يصنع أدوية جديدة، مش دو، تبقى make هو الفعل الصحيح مع الأدوية. تدريبات كتاب المعاصر. number 4 أحمد spends much time talking in the phone. أحمد بيقضي وقت طويل في التحدث في الهاتف. طبعا in مش هي ال preposition الصحيح أو حرف الجر الصحيح اللي بستخدمه مع التليفون. احنا بنستخدم حرف الجر on عشان يبقى حرف جر صحيح. number 5 the engineer examined my teeth. المهندس فحص أسناني and gave me some medicine واداني بعض الدواء أو بعض الأدوية. طبعا ما ينفعش أقول the engineer، المفروض أقول طبيب الأسنان وهو the dentist. number 6 an engineer برضو مهندس tells us about ancient sites بيخبرنا عن المواقع الأثرية. لا طبعا مش an engineer، خلي بالك إن هو حاطط خط تحت an. هو اللي بيتفحص أو بيتكلم أو هو شخص قادر على إنه يشرح لنا أي حاجة عن الأماكن الأثرية هو الاركيولوجيست اللي هو عالم الآثار. وبرضو archaeologist تبدأ بحرف متحرك فهتاخد برضو an، يبقى هقول an archaeologist وهي الإجابة الصحيحة. تعالوا مع بعض نشوف language functions اللي عندنا، الوظائف اللغوية الخاصة ب lessons 3 and 4. language functions يا جماعة الوظائف اللغوية بتساعدنا في حل أسئلة الديالوج والماني ديالوج، لكن ان شاء الله مع الشهاده الاعداديه لما نيجي نوصل ان شاء الله لسنه ثالثه اعدادي هتبقى برضو بتساعدنا في الديالوج وبتساعدنا في سؤال المواقف. الكلام ده طبعا سابق لاوانه، ولكن برضو عشان نبقى عارفين ان احنا متعودين في اولى وثانيه هي بتساعدنا في حل اسئله الديالوج، سواء كان الديالوج اللي بنكمل فيه بكلمه واحده او الماني ديالوج اللي بنكمل فيه باسئله كامله او اجابه كامله. فلازم برضو انوه واعرفك انك في ثالثه اعدادي الجزء ده هيساعدك كمان في حل سؤال مواقف، وهيكون سؤال جديد عندنا ان شاء الله. asking and answering about time and the duration. السؤال عن الوقت والمدة والرد عليهم، ازاي ارد. الاسئلة على الشمال والاجابات دايما على اليمين. طيب للسؤال عن المدة في زمن المضارع التام المستمر بنستخدم how long اللي بمعنى ما طول المدة، وفي الإجابة حضرتك بتستخدم for وتحط بعدها المدة اللي انت تقصدها او اللي انت حابب تتكلم عنها. على سبيل المثال how long have you been working here؟ ما طول المدة اللي انت بتشتغلها هنا. فالتاني بيقول له انت شغال هنا يعني بقالك قد ايه؟ فالتاني بيقول له I have been working here for 10 years. انا شغال هنا لمدة 10 سنوات. طبعا اللي ما بين الاقواس ده كله متغير، اقدر اغيره. يعني بدل ما اقول له انت بتشتغل هنا ممكن اقول له بتدرس هنا، ممكن اقول له واقف هنا، مفيش اي مشكلة. فبالتالي الاشياء اللي ما بين الاقواس دي هي اشياء متغيرة مش ثابتة. تعالوا مع بعض نشوف باقي language functions. طيب when ودي بتستخدم للسؤال عن الوقت وبمعنى متى، والرد عليها طبعا بستخدم بعض الكلمات زي ago لمدة وبيجي قبلها المدة، last السابق أو الماضي فأقول last year العام الماضي، last week الأسبوع الماضي، last month الشهر الماضي. على سبيل المثال when did you start doing this job؟ متى بدأت في القيام بهذه الوظيفة؟ فالتاني يقول له I came here أنا أتيت هنا a year ago
منذ عام. ادي كلمة منذ اللي احنا بنتكلم عنها. طيب how often كم عدد المرات، ودي للسؤال عن عدد المرات وتكرار الحدث نستخدم how often. تمام. للرد عليها بقول له every ويجي بعدها عدد، ويجي بعدها months أو weeks، أقول له every 2 weeks every 2 months، وأحط أي عدد يا جماعة مش شرط عدد معين. once مرة واحدة، twice مرتين. وعلى سبيل المثال how often do patients come and see you، كم مرة يأتي المرضى ليكشفوا عندك أو يشوفوك. فبالتالي طبعا احنا استخدمناها مع الأطباء، فبالتالي يجوا يكشفوا يعني، عشان احنا بنقول see a doctor يشوف دكتور أو يكشف عند دكتور، ده معناها بالعربي. they come and see me every 6 months أهي، هم they come بيجوا and see me ويشوفوني عشان أكشف عليهم every 6 months كل 6 شهور. تعالوا مع بعض نشوف إزاي هنستخدم language functions دي في الأسئلة. أول جزئية في أول exercise عندي complete the following dialogue، أكمل الديالوج التالي. فادي is asking عمر، فادي is asking عمر about his job، فادي بيسأل عمر عن وظيفته. فادي بدأ قال له what's your job عمر، ما هي وظيفتك يا عمر؟ قال له I am a space، مش هقدر أحلها غير لما أقرأ الجزئية اللي بعدها I work in a chemist near my house، أنا أشتغل في صيدلية. خلي بالكم كلمة chemist اللي هي معناها صيدلي أو كيميائي لما أحط لها apostrophe s يبقى معناها صيدلية، فأنا شغال في الصيدلية يبقى أنا هنا إيه يا جماعة؟ صيدلاني أو كيميائي، فأنا بقول chemist، هي باخدها من هنا ولكن بدون الأبوستروفي s. When did you space doing your job؟ متى إيه تفعل أو القيام بوظيفتك؟ فقال له a year ago، منذ عام. يبقى when did you start؟ متى بدأت القيام بوظيفتك؟ فعشان كده هو قال له منذ عام. بدأت بقى يعني إيه يا جماعة؟ start. كل ده طبعا جه في اللانجوج فانكشن عشان بس نبقى عارفين، كل ده جه في اللانجوج فانكشنز في الوظائف اللغوية اللي خدناها من شوية. فدي سأله سؤال كمان وقال له how space do you work every day؟ فرد عليه عمر وقال له space 7 hours a day، 7 ساعات في اليوم. يبقى هنا قال له ايه؟ ما طول المدة، لان هو هنا بيقول له 7 ساعات في اليوم، يبقى how long do you work every day؟ ما طول المدة اللي بتشتغلها كل يوم. فالتاني هيقول له لمدة 7 ساعات، طبعا عشان انا بكمل بكلمة واحدة فلمدة هي كلمة for 7 hours a day، لمدة 7 ساعات في اليوم، وتبقى إجاباتي صحيحة. طيب number 2 supply the missing parts in the following too many dialogues، أكمل الأجزاء الناقصة أو المفقودة في الميني dialogues أو الاتنين الديالوج الصغير اللي عندنا. number 1 it's between أيمن and عادل، ما بين أيمن وعادل. أيمن قال أو سأل how often do patients come and see you؟ كم مرة يأتي المرضى ليشوفوك طبعا أو ليروك عشان طبعا تكشف عليهم. فطبعا أي إجابة مقترحة بالوقت هتكون إجابة صحيحة، ولكن هاخد جزء من السؤال عشان أحطه في الإجابة، أعوض عن patients they وأقول they come and see me every، وابدأ أحط بقى أي حاجة، ممكن أقول every 2 months every 3 months every 6 months براحتك اللي أنت عايزه. أنا هنا مثلا قلت they come and see me every 2 months، ده على سبيل المثال إجابة مقترحة. أشرف ونادر، أشرف سأل سؤال فنادر قال له I've been playing tennis for 10 hours، أنا بلعب تنس بقالي أو لمدة 10 سنين. يبقى التاني أكيد سأله وقال له ما طول المدة اللي أنت بتلعب فيها تنس أو اللي لعبت فيها تنس من أول ما بدأت لغاية دلوقتي. لأن لو إحنا نلاحظ طبعا إن المستخدم هنا present perfect continuous. طيب ما طول المدة how long، هستوحي الإجابة بتاعتي من هنا have you been playing، how long have you been playing إيه يا جماعة؟ tennis، وتبقى إجابتي إجابة صحيحة. how long have you been playing tennis؟ دي الإجابة أو السؤال الصحيح عشان تتحسب لي الإجابة صح. هنا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير، لايك وشير وما توقفش الخير. لو حضرتك أو حضرتك مش مشتركين في القناة يسعدنا اشتراككم وانضمامكم لأسرة القناة. يا ريت كمان ما ننساش تفعيل زر الجرس، لأن ده بيسمح لي إني أكون متابع أول بأول، لأن بيجيلي إشعار مع نزول كل حلقة جديدة على القناة.
لو حضرتك أو حضرتك حابب تبحث عن الحلقات السابقة على اليوتيوب، يمكن استخدام الكلمات اللي ما بين الأقواس إيزي إنجليزي تاني إعدادي، هتظهر لك كل الحلقات السابقة على اليوتيوب. على الشريط اللي تحت بيظهر هاشتاج باللغة الإنجليزية، تقدر تستخدمه في البحث على أي متصفح، هتظهر لك كل حلقاتنا. لو استخدمته في البحث على فيسبوك هتظهر لك الصفحة بتاعتنا، وهيظهر لك الجروب بتاعنا. يا ريت ننضم للاتنين يا جماعة، لأن بنحط بوستات مهمة جدا، سواء كان إجابات لبعض الكتب، امتحانات سابقة. يعني هتستفيد معانا بشكل مباشر، وهتكون كمان متابع معانا الحلقات أول بأول، لأني برضو بنحط لينكات الحلقات على صفحة الفيسبوك وعلى الجروب بتاعنا. أتمنى يا رب إن أنا أكون ساعدتكم النهاردة وقدرت أفيدكم. كان معكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.